السلام عليكم. إيه الاخبار؟ يا رب تكون دايما بخير وبصحه وسعاده. ان شاء الله في الحلقه دي هنتكلم عن حاجه بسيطه جدا، مش هنطول عليكم فيها. هنستخدم او هنقول لكم ازاي نعالج الناس اللي عندها مشاكل او بيجي لها دوخه مثلا بسبب السفر، او الناس اللي هي بتركب المركب بيحصل عندهم حاجه اسمها دوار البحر او الموشن سيكنس. وطبعا الحاله دي ممكن تتشابه مع حاله تانية خالص، ما بيبقاش لها نفس العلاج، بنستخدم لها حاجه تانية خالص. فلو المشكله دي بتحصل معاك كتير لازم نروح نكشف فورا. تمام. افرض بقى لو انت الوقت على سفر وبيبقى يحصل لك دوخة، او اللي هو بيبقى يحصل لك دوار البحر، او اللي بيبقى عندك احساس بالترجيع، هتتصرف ازاي في الحالة دي؟ طبعا مفيش حل الا انك تستخدم حاجة مهدئة، تستخدم حاجة للدوار والموشن سيكنس اللي بيحصل عندك. يعني مثلا انت هتسافر، فتعمل حسابك على بيت انك تاخد مثلا قرص علشان يمنع التوترات اللي ممكن تحصل. ودي بيحصل بسبب حركة العربية، يعني مثلا يمين وشمال، أو حركة اللي هو المركب اللي هو يمين وشمال، فبيحصل اختلال في التوازن بتاع الدماغ اللي هي في الأذن الوسطى. فبيحصل عندك الأول إحساس إنك عاوز ترجع، أو بيحصل عندك اللي هو الدوار. طيب إيه هي الأدوية اللي بنستخدمها في الحالة دي؟ طبعا ممكن نستخدم حاجة زي مثلا السينارزين، ودي منه تركيزين اللي هو 25 و75 ملي جرام، ودي هنفكنا منه خالص، مش هنستخدمه لو احنا حالة بدائية. طيب ممكن نستخدم اللي هو الدرومينكس، سعره كويس جدا، وممكن نستخدمه للناس اللي هي بيحصل عندها موشن سيكنس، وممكن يعمل عنده اللي هو ايه، يعالج اللي هو الطوار اللي ممكن يحصل. وخد بالك ان ممكن الدواء ده ممكن يعمل مع بعض الناس اللي هو ينيمه شوية. طيب وفي بعض دواء تاني غير اللي هو سينارزين والدرامنكس، في حاجة اسمها الإيميتريكس، وممكن نستخدمه برضه بيعالج المشكلة بتاعت اللي هو الدوار والحاجات دي. وخد بالك ان الأدوية دي ممكن تسبب لك نوم أو همدان شوية. فانت تعمل حسابك من بدري شوية. لو انت مثلا هتسافر بكرة، فتقدر تاخد قرص النهاردة بالليل علشان تعمل حسابك ان انت هتسافر بكرة الصبح. تمام. وهو برضه هيساعدك على النوم، ومش هيعمل لك ازعاج خالص. وبكده نكون وضحنا لكم حاجة بسيطة جدا، نتمنى ان نكون افدناكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.